اسمعنا، ما عاد تسمع ما يغضب الله. الآن يا شباب اسمعوني بتكلم بكل صراحة، الآن انتشرت في جوالات شبابنا وبناتنا، جوالات شبابنا وبناتنا، مو طلاب الجامعة ولا الثانوي، طلاب والمتوسط الآن في جوالاتهم إلا ما رحم ربي انتشرت، ما بقول لك صور ولا أغاني، انتشرت أفلام إباحية ما ترضي الله جل في علاه، حتى أصبح بعض شبابنا أصبح مدمن. أنا أقول مدمن لأن الأفلام الإباحية الجنسية هذه قد يصبح الإنسان عليها مدمن مثل إدمانه على الهيروين والكوكايين والحشيش وغيرها. أقسم بالله أتكلم بكلام علمي متأكد منه مثل ما متأكد إني واقف قدامك. كثرة مشاهدة الأفلام الجنسية تجعل الشاب والفتاة مدمنين إدمان مثل إدمان المخدرات، يصبح ما عاد يفرق هذا اللي قدامه أخته ولا زوجته. واقف على قصص، أقسم بالله واقف على قصص بنت ينتهك عرضها وتغتصب وتفض بكارتها، ومن يفض بكارتها وينتهك عرضها خالها أو عمها أو أخوها. ليش؟ السبب إدمان الأفلام الإباحية في بنات المتوسط. أقسم بالله بنات متوسط 12 و13 سنة يتداول في جوالاتهم ويورون بعض أفلام جنس. أخ يفعل في أخته، وخال يفعل بنت أخته. والسبب إيش؟ السبب إدمان الأفلام الإباحية اللي تخلي الشاب وتخلي الفتاة في حالة هستيريا، ما عاد يركز ولا عاد، أهم شيء يفقد ذي ويخلص هذه الشهوة والعياذ بالله. عندنا نار الآن، نار قاعدة تحرق قلوب شبابنا وبناتنا اسمها نار الشهوة. ما في شاب الآن ولا في فتاة مع الروابط والمقاطع والصور إلا نار الشهوة قاعدة تحرقه. أحرقت بيوت شباب من شدة إدمانهم، من شدة إدمانهم للأفلام الإباحية تزوج وطلق، لأن زوجته هذه ما يقدر يستمتع معها. ليه؟ لأنه مدمن، بس مو مدمن حشيش ولا هو مدمن هيروين، مدمن أفلام إباحية، إدمان. أنا أتكلم أقول لك بعض الشباب وبعض البنات وصلوا لمرحلة الإدمان. لا أحد يقول لي تبالغ، لا أحد يقول لي تبالغ. ارجع لأهل العلم وارجع لأطباء النفس وارجع للإحصائيات والدراسات واسمع وشوف. وأقول لك بعض القصص، أقسم بالله العظيم، أقسم بالله العظيم بنت تكلمني عمرها 22 سنة، من عمرها 14 سنة إلى اليوم عمرها 22 سنة اللي يفعل فيها الفحش أخوها غصبا عنها. والسبب أخوها مدمن، بس مو مدمن حشيش ولا هو مدمن هيروين، مدمن أفلام إباحية. أنا أقول لك وأنا مسؤول عن الكلام اللي أقوله، منتشر الآن في أوساط البنات، وكل هذا من أعداء الإسلام. منتشر في أوساط البنات مقاطع جنسية يشوفونها بنات المتوسط والثانوي، وعنوانه تفعل مع خالها، تفعل مع عمها، كأنهم يقولون لبناتنا بنات المتوسط والثانوي ترى ما فيها شيء، تقومين علاقة جنسية مع عمك مع خالك. حتى أصبح عندنا بنات في المتوسط مفتضة بكارتهم ومنفض بكارتهم أقاربهم. سبب إدمان إيش؟ إدمان إيش؟ إدمان الأفلام الإباحية اللي أنا أقول إنه الآن أصبح أخطر من إدمان الحشيش والهيروين والكوكايين. انتبه انتبه، خطرها شر مستطير. ما بقول هذا الكلام عشان أخوف، لكن أنا أقول هذا الكلام لأني كل يوم أوقف على قصص تقطع القلب. لازم نتكلم بكل صراحة، لازم نتكلم بكل جراءة حتى نفهم هذا الكلام اللي قاعد يصير. هذه المقاطع اللي يروج لها تبغى تدمرك من بناتنا وشبابنا. نار الشهوة كيف أقضيها؟ كيف أطفيها قبل ما تحرقني وقبل ما تحرق بيوت المسلمين؟ اسمع إلى هذه الحلول. أول شيء وأول حل، قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. غض البصر، غض السمع عن الحرام وعن الألحان
حتى تمثل هذه الشهوة. الشيء الثاني عليك بحرف الصاد، قوي صلاتك، وعليك بالصيام، وعليك بالصبر إذا ثارت هذه الشهوة. إذا بدأت تشتعل فيك نار الشهوة فأطفئها بماء الوضوء. ثارت الشهوة عندك، الله بيختبر إيمانك. قوم وطفي هذه النار، طفيها بالماء وتوضأ، وتذكر قول الله عز وجل: واستعينوا بالصبر والصلاة. وصلي ركعتين وادع الله عز وجل وانت ساجد، تقول: اللهم كما أسكنت هذه الشهوة في جسدي، اللهم فسكنها فلا تؤذيني ولا تتعبني. تبغى تطفي نار الشهوة؟ اشغل وقت فراغك، عليك بممارسة الرياضة. لا تروح لفراشك تبغى تنام إلا وانت منهك تماما. اقسم بالله نار الشهوة الآن قاعد تسبب لنا مشاكل ما يعلم بها غير الله. كل يوم والثاني ولد زنا أو لقيط للقاعد مسجد ولا عند برميل زبالة. والسبب إيش؟ السبب نار الشهوة. الموضوع جدا خطير، موضوع الشهوة جدا خطير. الأمراض اللي انتشرت من إيد زهير وسيلان كلها بأسباب إيش؟ بأسباب الشهوة. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: ما انتشرت الفاحشة في قوم وأعلنوها إلا ابتلوا بالطاعون وأوجاع لم تكن في أسلافهم. أتذكر حديث للنبي صلى الله عليه وسلم، سأل الله عن سؤال، سئل النبي صلى الله عليه وسلم: ما أعظم الذنب؟ أعظم ذنب؟ قال: أن تجعل لله ندا وأن تزاني حليلة زوجك. تفعل الزنا في حليلة جارك، تفعل الزنا في زوجة جارك، هذا من أعظم الذنوب. إن كان الزنا بحليلة وزوجة الجار أعظم من أعظم الذنوب عند الله. طيب اللي يفعل في خالته ولا في عمته ولا في أخته ولا في زوجة أبوه، اسمحوا لي على هذا الكلام، لكن لازم نصحصح، لازم نفوق. أنا ما أتكلم ترى من خيال، أتكلم من قصص واتصالات ومشاكل أوقف عليها يوميا. والسبب نار الشهوة اللي ما في واحد الآن جالس قدامي إلا ويعاني منها. كيف تضبطها؟ كيف تعالجها؟ كيف تحل المشكلة هذه؟ قلت لك الأسباب، راجعها وتلقونها بإذن الله سبحانه وتعالى قريبا نازلة في اليوتيوب بالمقطع. لازم ننتبه، ترى الشهوة هذه أكثر ما يدخل النار الشهوة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أكثر ما يدخل النار الفك والفرج. أكثر ما يدخل الناس النار ألسنتهم وفروجهم. مر الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الطويل اللي ذكره البخاري، مر النبي صلى الله عليه وسلم أتاه آتيان فقالوا له: انطلق، حتى مروا بتنور فرن في قبورهم، ناس في قبورهم في تنور، رجال ونساء يسترخون يبغون يخرجون، النار تلهب فروجهم، قاعدة تحرق فروجهم. فقال: من هؤلاء؟ فقالوا: انطلق. تدري مين ذول اللي في التنور؟ اللي في القبر قاعدين يعذبون، رجال ونساء، والنار قاعدة تحرق فروجهم من الأسفل. هؤلاء أهل الفاحشة في هذه الحياة الدنيا، اللي ماتوا هم ما تابوا، ماتوا على الفواحش والعياذ بالله. الموضوع جدا خطير، لازم نسوي له كنترول وتضبط شهوتك، وتعرف ان الله سبحانه وتعالى ما جعل هذه الشهوة في جسدك عشان تحاربه بها او تعصيه او تفعل عادة سرية او زنا او لواط، لا، جعلها الله عز وجل في جسدك من أجل أن يختبر إيمانك ومحبته في قلبك. فلا بد أن نحذر من هذا الحشة ومن هذه الشهوة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ شبابنا وبناتنا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الله